السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي قناة فكرة كريستال، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل ما هو جديد. موعد وتوقيت جميع مباريات الجولة الثالثة من ألعاب البحر الأبيض المتوسط وهران 2022 والقنوات الناقلة. يوم الخميس 30 يونيو 2022، المغرب الأولمبي في مواجهة أسبانيا الأولمبي في تمام الساعة 6 مساء بتوقيت مصر، 7 مساء بتوقيت السعودية، 5 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. القناة الناقلة للمباراة الجزائرية السادسة والمغربية الرياضية. البرتغال الأولمبي في مواجهة اليونان الأولمبي في تمام الساعة 6 مساء بتوقيت مصر، 7 مساء بتوقيت السعودية، 5 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. القناة الناقلة للمباراة تيمازيغت 8. تركيا الأولمبي في مواجهة إيطاليا الأولمبي في تمام الساعة 9 مساء بتوقيت مصر، 10 مساء بتوقيت السعودية، 8 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. القناة الناقلة للمباراة تيمازيغت 8. الجزائر الأولمبي في مواجهة فرنسا الأولمبي في تمام الساعة 9 مساء بتوقيت مصر، 10 مساء بتوقيت السعودية، 8 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. القناة الناقلة للمباراة الجزائرية السادسة. من تتوقع من الفائز إلى نصف نهائي ألعاب البحر الأبيض المتوسط وهران 2022؟ لو عجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل ما هو جديد.